الخوت، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في واحد الرحلة مع ترينتو إلى مدينة الرباط، وهذه الدخلة ديال مدينة الرباط، يعني الرباط اللي كنا كنعرفو ماشي هي ديال دابا. وهذه المحطة ديالها، محطة الطرقية، ما شاء الله، الطراز العالي الصراحة، ديال design خطير، تبارك الله ما شاء الله. والخضورية في عز الصيف. هذه ديال الدخلة ديال مدينة الرباط. وكتعرفوا ترينتو كيدير المفاجآت وما شاء الله. ها مدينة الرباط، غادي مع الأخ نبيل، الله يجازيه كل خير، مسكين غامر معانا وبوقتو باش دير معنا هاد الخرجة هادي، الله يجازيه بكل خير. نكتشفوا مدينة الرباط في الحلة ديالها الجديدة، تبارك الله، وصل عندي داكشي رائع. وهاد الترام شوف تبارك الله فيه المنتخب الوطني، يعني الرباط اللي ما مشاش ليها فهاد اللي ما زارهاش شحال هادي مشي يزورها، يعني راه الرباط ولات رباط اخرى، يعني شي حاجة ما شاء الله. وحنا دابا حنا غاديين في الطريق، هانتوما تبارك الله، ها الطرام، ها يعني داكشي شي حاجة عالمية تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما كتشوفوا ترام يا ترام. هذه جولة في مدينة الرباط. كتعرفوا ترينتو صاحب المفاجآت، المفاجآت العجيبة. هو السي ترينتو جاب لنا الفطور، الريب والكرواسون، دخلنا عليكم بالله هذا فطور، وكيقول لي انت جيعان. دابا هادي واش تهليا ولا تكرفيصه؟ قولوا لي لا، وانا جيعان كنفطر مع 12. ولكن الريب تبارك الله، الريب عنده زوين، هاد السيد هذا عنده الريب واعر الصراحة، تقال الله يعطيه الصحة. الجيعان كيتفرج فينا حنايا، ايوا صافي خرج قمقومو. وهذه أول مرة كنكتشفو راه البحر حداها مقبرة، مقبرة الشهداء. ها هي هذه مقبرة الشهداء، يعني ها اللي غرق راه بلا ما يتمحن من البحر، الله يسر المقبرة حداه. الله يسر الجميع. أنا كنضحكوا وكنترحموا على الشهداء. وهذه سبحان الله، هاد الهودة هذه راه بحال ديال مولاي يعقوب، عندهم هاد الهودة بحال نازل في مولاي يعقوب، سبحان نفس ال design. وهبطة راه ماشي شي هبطة عادية، ها انتم راه هبطة. وها البحر زوين تبارك الله ونقي، والناس محترمين، ما كاين لا شفرة لا والو. وهذه الطلعة، هذيك الهبطة وهذه الطلعة. شوفوا هاد التمارين اللي عطانا السي رشيد. ها انتم الخوت، او كيقول لك انت جيعان انت عيان. ها البحر شديناه من الفوق عاوتاني. ها السيد ها هو خدامين فيه الغاشي. ها انتم السيد راه مسكين، والله ما سميتو، والله ما عرفت داك السيد سميتو. ايوا الله يرحم الجميع، يرحم جميع امة سيدنا محمد، الله يرحم الشهداء. ها انتم المقبرة حدا البحر، لكن مقبرة الشهداء. هنا شو تبارك الله، هنا la côte ديال الرباط، يعني شي حاجة ما نتذكروش. في هاد الحال في هاد الوقت هذا قال لنا رشيد يلا نتغداو، حنا غادي نمشيو نتغداو مع ترينتو. وشوفوا تبارك الله الواد، يعني شي حاجة خطيرة وما شاء الله. وتحية للناس اللي ساهرين على مدينة الرباط. وتلاقينا مع السهرة ديال تيحيحيت كتريبيتي، راه تفوتنا مع واحد شوية غتريبيتي، ولكن دايرين مع بالليل غتشد الليل، غتشد la scène بالليل. ايوا الصورة ديال جلالة الملك محمد السادس نصره الله ضرورية ومؤكدة. والناس على قدم وساق كيوجدوا في السهرة، وطرينطو كيجيب لينا الغدا وسخفان كرتونة ديال اش غنقول لكم، هذا مقدم شي خيرية هادي. هانتوما نهار اللي دابا طرينطو، ها جوج قراعي ديال الماء، ثلاث القراعي ديال الموناض، جوج كوكا ونضرب على كوكا، الكيسان والخبزة العجيبة اللي كاينة في الرباط. الخبزة العجيبة سيدي فيها الدنجال وفيها الفلفلة وفيها الحوت، ولكن الخبزة اللي طات لي انايا ما فيهاش الحوت، فيها غير الدنجال والفلفلة. علاش؟ حيت انا صقع الصراحة، قال كليت غير الدنجال والفلفلة وما عرفتش نص حوتة واقيلا ولا ما هادشي اللي بالي. وشوفوا دابا طرينطو بدا يفرق على ال groupe هاكا ودي هاكا يقلب. شوف ها هي مغمضة، ها هو غادي يجبد عاوتاني، مع العلم انه نسى واحد، حنا كنا 6 وجاب 5. نسى السي عبد الكريم، ماشي نسى السي عبد الكريم، نسى واحد من المجموعة. او هنا السي محمود كيدفق المرادة وكيقول لي رشيد نوض بعد حدايا سير حدا باك وما نوليو مخاصمين. وطلع لي مسكين الدم، تقلق من السي محمود. لكن طرينطو هو هذا. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله الفليك اللي كيقطعوا ما بين سلا والرباط. هذا ابي رقراق الواد تبارك الله. وشوفوا اليخت وشوفوا داكشي زوين ما شاء الله، اللهم بارك. يعني انا كنصحكم تمشيو للرباط، راه الرباط راه ما بقاش الرباط اللي كتعرفوا. شوفوا تبارك الله ها فين كيقطعوا الفليك ما بين سلا والرباط. ها ابي رقراق، هو هذا ابي رقراق. الله يجازيكم الخير، سير شوفوا الرباط. الرباط راه تبدل، ما بقاش هذاك الرباط اللي كتعرفوا. ها jet ski، يعني هو jet ski راه كلشي كاين. اوب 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 اوب، شوف تبارك الله، شوف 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 الروعة ديال القنطرة، القنطرة ما بين الرباط وسلا واد سبو. شوف تبارك الله، شوف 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 شوفوا الجمال ديال هاد المنطقة هادي. اوب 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 اوب. ها هو كيقول لك المغرب، ها المغرب، ها المغرب، شتي المغرب، ها مارينا. شوفوا مارينا فين جاتهم، شوفوا الجمالية ديال مارينا ما شاء الله. شوف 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 ما شاء الله ما شاء الله، الله أكبر، اللهم بارك وزد في ذلك. شوف تبارك الله، شوف شوف شوف، يعني اش نقول لكم، الروعة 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 ما شاء الله، اللهم بارك. ها القطار جاي، ترام جاي من سلا وداخل الرباط. شوف تبارك الله، ها انتم شوفوا الطرقان، شوف طريق الفوق، طريق التحت، طريق غدا، طريق جاية، يعني ما كاينش العرقلة، ما كاينش ال dérangement، داكشي شكل مهندس طراز العالي والعالي جدا ما شاء الله ما شاء الله، الله أكبر. وراه هذه يا الرباط اللي كان كيبان داكشي ماشي هو هذاك، دابا ولا كلشي كيبان هو هذاك. تبارك الله تبارك الله. ومارينا يعني داكشي حاولت نتيري نجبد، انا كنصور غير بالتليفون. وهذا المتحف الوطني المحلي، يعني متحف يعني في واحد الجردة، اش غنقول لكم، والله الا تشهى النفس تريح فيها. يعني اش غنقول لكم، فيها يعني فيها داكشي بلدي، النباتات كيف كنقولوا بلديه زوينة ما شاء الله. التفاح، البعويد، الليمون، يعني اش غنقول لكم، متنفس رائع. وكيدخلوا على السياح الاجانب، يعني بترحيب من الناس اللي خدامين من ال sécurité حتى الناس اللي مقابلينها. وهذا سعد راس البلوطه ها هو كيتصور. تما تبارك الله النباتات، يعني ما كاينش زعما داكشي زوين، وواحد المتنفس وبارده في عز الحر باردة، كاين شي نافورات زوينين، داكشي زوين، والناس كتصور ومريحه. النافوره هنا تبارك الله الماء نقي. وهنا كاينه. اش نقول لكم، كاينه السالمية، كاين اليازير، كاين النعناع، كاينه الخزامه، يعني كلشي زارعينه في هذه الجرده هذه. يعني كتشم واحد الريحة زوينة تبارك الله، ما اش نقول لك، تشهاها النفس، والله الا تشهاها النفس. تبارك الله، شوف داكشي ال design ديالو خطير وزوين تبارك الله، متنفس. اللي جايب اللي قريب تما ها هو اليازير، ها اليازير، ها السالمية كيف شرت في الاول، ها السالمية وكاين النعناع. يعني داكشي ها هي، شوف تبارك الله داكشي اش غنقول لكم، والله الا جرده رائعة تبارك الله. شوف ما شاء الله ال design ديالها واعر، الناس كيدخلوا يعني دوك النصارى والله الا كيتباهوا، زعما كيتبهروهم، انا ما كنقولوش راها، ولكن عجباتهم ال design ديالها وداكشي زوين، الريحة زوينة مريحه، متنفس، رائعة جدا جدا والله العلي العظيم. وفيها واحد المتحف كاين لداخل، هذاك المتحف بالفلوس، ما اخوكم فقير ما عنديش، قلنا نتكافاو هنا غير. هذه الشجرة ديال البوعويد هذه، والله الا فيها البوعويد، هذه الشجرة ديال البوعويد تبارك الله، ما نعاودش لكم. ها نتوما شوفوا الجدريات، الجدار اللي داير بها هذاك الشيء اثري، ما نعاودش لكم. ها النخل تبارك الله، داك الشيء بلدي بلدي ما كاينش. ها نتوما شوف، ها نتوما اللي بغى يمشي يشوف مدينة الرباط. وها الباب ديال الخرجه ديال مدينة الرباط، يعني كتدخل من الباب التحتاني وكتخرج من الباب الفوقاني، ما يمكنش تدخل من الباب وتخرج من نفس الباب، كتدخل من الباب التحتاني وكتخرج من الباب الفوقاني. ها نتوما ها الدخلة ديالها هي هادي، وهذا قدام الباب، هادي الدخلة ديال هاد الجرده هادي اللي فيها المتحف. شوف تبارك الله، شوف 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 البنان، شوف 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 الرائع، شوف الجمال تبارك الله.